بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في قناه عفاف هاند كرافت. مكملين مع بعض سلسله تعلم الكروشيه للمبتدئين. النهارده هنتعلم مع بعض غرزه العمود او العمود بلفه. لما نيجي نقراها في الباترون ده الرمز بتاعها بيكون كده، زي حرف التي وحواليه شرطه او عليه شرطه كده. ده كده رمزه في الباترون العمود او العمود بلفه. انا هنا هستخدم خيط يكون سمكه مناسب وابره مقاس ابره مناسب لسمك الخيط اللي معايا، وبستخدم اي حاجه بعلم بيها الغرز، دبوس او ماركر او اي حاجه بعلم بيها الغرز عندي. في البدايه بسم الله الرحمن الرحيم هنبدا مع بعض. هعمل اول حاجه عقده البدايه كده. عملنا عقده البدايه. انا هنا هعمل 7 سلاسل. طبعا انت ممكن تعملي العدد اللي انت عايزاه، بس انا هنا عشان اوضح لكم بس في الشرح هعمل 7 سلاسل. ادي 1 2 3 4 5 6 7. انا كده عملت 7 سلاسل. ده بيبقى شكلها كده معايا. بمسك اخر غرزة وبرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3. كل اللي انا بعمله ان انا بلف الخيط حوالين الابرة وبدخل في اخر غرزة انا اشتغلتها اللي انا ماسكاها دي كده. بدخل بحيث يبقى على الابرة في حلقتين، بسحب الخيط وبطلع من الحلقتين كده. اتكون عندي على الابرة 3 حلقات. بلف الخيط وبطلع من حلقتين، بلف الخيط تاني حوالين الابرة وبطلع من الحلقتين التانيين. كده انا عملت اول غرزة عمود بلفة. بلف الخيط وبدخل في الغرزة اللي بعدها بحيث يبقى في حلقتين على الابرة. بلف الخيط وبسحبه وبطلع. تكون عندي 3 حلقات على الابرة. بلف الخيط وبطلع من حلقتين، بلف الخيط واطلع من الحلقتين التانيين. كده احنا عملنا تاني عمود. طبعا سلاسل الارتفاع دي انا ما بحسبهاش. ندخل في الغرزة رقم 3، نسحب الخيط نطلع من حلقتين وبنسحب الخيط ونطلع من الحلقتين التانيين. شوف الغرزة اللي بعدها. كده عملنا تعالوا نعدهم مع بعض. 1 2 3 4 أعمدة. بلف الخيط حوالين الإبرة وبدخل في الغرزة رقم 5. كون عندي 3 حلقات. بلف الخيط واطلع من حلقتين وبلف الخيط واطلع من الحلقتين التانيين. العمود اللي بعده العمود رقم 6. بلف الخيط واطلع من حلقتين، بلف الخيط واطلع من الحلقتين التانيين. وادي اخر غرزة معايا الغرزة رقم 7. من حلقتين. كده انا عملت اول سطر في غرزة العمود بلفة. بعلم اخر غرزة انا اشتغلتها عشان ما نتلخبطش، وببتدي ارتفع 3 سلاسل. 1 2 3. بلف الشغل وبدخل في اخر غرزة انا علمتها. بشيل العلامة كده، بلف الخيط حوالين الابرة وببتدي ادخل في الغرزة بحيث الحلقتين يبقوا على الابرة. اتكون عندي 3 حلقات. بلف الخيط واطلع من حلقتين، بلف الخيط واطلع من الحلقتين التانيين. كده عملنا اول غرزة عمود في السطر التاني. طبعا سلاسل الارتفاع دي احنا ما بنحسبهاش.
بلف الخيط حوالين الإبرة، بدخل في الغرزة اللي بعدها، بسحب الخيط واطلع من حلقتين، بسحب الخيط واطلع من الحلقتين التانيين، بلف الخيط، بدخل في الغرزة اللي بعدها، بسحب الخيط واطلع، بلف الخيط واطلع من حلقتين، بلف الخيط واطلع من الحلقتين اللي بعدهم كده. احنا شغالين في الغرزة رقم 4. بلف الخيط، بلف الخيط واطلع من الحلقتين التانيين، بلف الخيط وادخل في الغرزة، بلف الخيط واطلع، بلف الخيط واطلع من حلقتين، بلف الخيط واطلع من الحلقتين اللي بعدهم كده. احنا عملنا كام عمود؟ 1 2 3 4 5. نلف الخيط. دايما عدي شغلك عشان ما تتلخبطيش، ولا تزودي غرزة ولا تنقصي غرزة، بحيث الشغل يطلع مظبوط. كده 1 2 3 4 5 6. بعمل آخر غرزة كده. عملنا السطر التاني في غرزة العمود بلفة. بعلم آخر غرزة، ببتدي ارتفع 3 سلاسل، 1 2 3. بلف الشغل، بشيل العلامة هنا وبشتغل غرزة، بلف الخيط حوالين الإبرة وببتدي أدخل في الحلقتين، بسحب الخيط وبطلع. كونت عندي 3 حلقات، بسحب الخيط وبطلع من حلقتين، بسحب الخيط واطلع من الحلقتين التانيين. كل شويه باكد على المعلومه دي انه سلاسل ارتفاع انا ما بحسبهاش. بنلف الخيط وبندخل في الغرزه اللي بعدها كده. انا بعمل العمود التاني، بلف الخيط واطلع من حلقتين، بلف الخيط واطلع من حلقتين التانيين، وهكذا. غرزه رقم 3. دايما عد الشغل بتاعك عشان ما تزوديش ولا تنقصي في الغرز. انا كده هشتغل اخر غرزة في السطر الثالث. كده عملنا اخر غرزة معانا. كده عملنا عدد من الغرز بقطعة الكروشيه كده اللي احنا عملناها النهاردة بغرزة العمود بلفة. يا رب يكون الشرح واضح. مكملين مع بعض سلسلة تعلم الكروشيه للمبتدئين. ما تنسوش لو عندكم اي سؤال اكتبولي في التعليقات. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.